السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا باشا. عاوز ايه حضرتك؟ تحويل فودافون كاش صح؟ في تحويل طبعا. تمام. عاوز سحب ولا ايداع؟ لا عايزين ايداع اللي هو نحول صح؟ تحول في عايز احول لحد بعد اذنك. هتحول كام حضرتك؟ احول 25,000. 25؟ اه موجودين يا فندم. تمام. هو حضرتك بتاخد كام على ال1000؟ ال1000 عليه 10 يا فندم. يعني انت كده عاوز 250 جنيه. تمام 250 صح؟ طيب استاذنك نحول. حاضر. الرقم مع حضرتك؟ كم ممكن تمليه لي؟ حاضر. 010 خد حضرتك اكتبه انت. طب هات يا فندم. عشان انا هو بيحول. بيحول 25 يا فندم. خليك معايا. 25 25. تمام كده وصلوا يا فندم. كده وصلوا 25. وصلوا. ايه يا محمد؟ هو كده حول من عنده، ما وصلوش ازاي؟ لا وصلوا يا باشا، الرصيد بتاعه طالع حتى كمان لو عاوز اكد. تمام ماشي. قال لي وصلوا تمام الحمد لله. ماشي يا حبيبي. محمد ده 25 انا قلت ايه؟ لا تمام يا حبيبي ماشي. الحمد لله. مبروك عليك. يلا سلام. يا باشا تسلم. اتفضل. ايه ده يا باشا؟ هات 50 بقى. انا عاوز 25,000 يا حضرتك. انا هقول له 25,000 جنيه. ايه دول 300 جنيه. ما انت حسابك 250. 250 ده التحويل. ايوه طيب ماشي. وال 25 بقى؟ ال 25 ما انت حولتهم. طب ماشي. انا حولت ال 25 عليهم ال1000 عليه 10. ما خدت انت ال 250 اهم. طب ماشي 250 يا فندم، وفين ال 25 اللي حولتهم بقى؟ يا حبيبي ما راحوا له. يا عم انت بتتكلم بجد ولا بتهزر؟ انت فين يا عم؟ راحوا له ال 25. طب ما راحوا. طب فين حسابهم حضرتك؟ فين الفلوس؟ هو انت ما بتفهمش يا ريس ولا ايه؟ انا ما بفهمش ولا انت اللي مجنون ولا ايه يا عم؟ انت عبيط ولا ايه يا عم؟ ده شغل عبط ده ولا ايه؟ هات 50 جنيه بس كده انجز. 50 جنيه بتوع ايه يا حبيبي؟ انا كده عاوز 25,000 جنيه يا ابني ما انت بعتهم، انا مالي؟ انت بعتهم له هو. مالي مين؟ مش انت اللي بعتهم حضرتك؟ مش انت اللي جايب الرقم اللي حولنا عليه؟